الفيلم ديالنا اليوم غيكون مع هاد الفرسان الاربعة، وغنشوفوا كيفاش غتكون النهاية الكبيرة ديالهم. غنبداو من غيدوز جاك وداني ولولا من الباب ديال كشف المعادن، وغيبقاو خايفين لا يوقفوه حيت معاه بطاقة الشفرة. ولكن في اخر لحظة غيجي جاك وغيطلب من الحارس يرجع ليه المحفظة اللي نساها قبل ما يدخل. وفي نفس الوقت داني غيدير الصداع باش يشد انتباه ديال الحارس، وميريت غيلوح البطاقة في وسط تسليم المحفظة. الانذار كيخدم والحراس قالوا المشكل جا من المحفظة. لولا كتدخل الكارطه في الجاكيطه ديالها بلا ما يشوفها حتى شي واحد، وبهذه الطريقة غيقدروا يخرجوا من المركز الامني بنجاح ومعاهم الشفرة. ملي غيوصل داني وتاديوس غيسلموا البطاقة وغيبداو يهضروا على الماضي القديم ديال الفرسان وعلى الاب ديالو داني، وكيشوفوا في الخزانة اللي مات فيها الاب ديالو. تاديوس غيدخل التابوت وغيخلي لهم ملاحظة، وهذه الملاحظة كانت فيها دابا الدور ديالك باش تنقذ الفرسان. وفي نفس الوقت ال FBI كيعرفوا ان ديلين دخل المركز الامني بهوية مزوره وخرج تاديوس من الحبس. داني غيكون في سوق السحر وكيتسنى والتر باش يسلموا البطاقة، ولكن داني كيرفض يعاونو حيت ما بقاش كيثيق فيه. داني غيشرح لهم.